السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كنتمنى تكونوا بخير وتكون دوزتوا هاد الأيامات بخير وعلى خير، وكنتمنى الفيديو الأولى تكون كانت مفيدة لكم وتعلمتوا منها بزاف ديال لي نوسيون اللي هما جداد في لاكونطابيليتي جينيرال. اللي كيتابعنا أول مرة كان يدير لنا جيم وصابوني باش يوصلوا الجديد. ودابا غادي ندوزو لواحد لو شابيتر اللي هو جديد، نوسيون فوندامونتال غادي نشوفو فيه لا نوسيون دو فلو ولا نوسيون دو كونت. بالنسبة la notion de flux, l'entreprise entretient des relations avec des agents économiques divers. Ces relations se traduisent par un certain nombre de flux. L'entreprise كنا كنعرفوها ان عندها علاقات مع واحد الناس اللي هما دايرين بها، منهم لي كليون ديالها، لي فورنيسور ديالها، لي بانك ainsi que l'état. هادو كيتسموا دي بارتي برونونت، ولا ريلاسيون بيناتهم وبين لونتربريز داك النوع ديال داك العلاقه تيتسموا دي فلو. مثلا فاش كناخذوا ليكزامبل ديال واحد الفورنيسور اللي كنشري من عنده انا واحد لا مارشانديز وكنخلصو، راه درت انا وياه دي فلو. لو فيت ديال انه عطى انه عطاني د لا مارشانديز وانني خلصتو، هادو سو سون دي فلو. بالنسبه للونتربريز، هذا هو لونتوراج اللي قلت لكم، هذا كيتسمى لي بارتي برونونت دو لونتربريز. هذا هو لونفيرونمون دو لونتربريز، فيه البوفوار بوبليك اللي هي ليتا، فيه لي بانك، لي فورنيسور و لي كليون. Un flux est un mouvement de biens ou de valeurs. On distingue les flux réels ou les flux financiers. كاينين دو انواع ديال لي فلو، وكيف ما قلنا لو فلو سي ان موفمون. هو داك لا ريلاسيون ما بين لونتربريز وما بين داك سوا لا بانك، سوا لي كليون، سوا الفورنيسور، سوا ليتا. بالنسبه لي فلو ريال قال كي كونستات دي موفمون دو بيان او دو سيرفيس. هنايا كنهضروا على لي فلو ريال هما اللي ماشي فلوس. مثلا تنهضروا فاش كنشري انا د لا مارشانديز، فاش كيعطيني الفورنيسور لا مارشانديز، هذاك سي ان فلو ريال. لو فلو فينونسي فاش كنعطي انا الفلوس، ولا فاش مثلا انا كتدخلني الفلوس، هذيك كيتسموا دي فلو فينونسي، فيهم هادوك كيكونوا غير الموفمون ديال لا موني. دونك حنا عرفنا لي فلو ريال ولي فلو فينونسي. لي فلو ريال هما تو سكي مارشانديز، تو سكي ان بيان و ان سيرفيس. باغ اكزومبل هنايا كيف ما قالوا لنا لاشا د مارشانديز. بالنسبه لي فلو فينونسي هما الموفمون ديال لا موني. En règle générale, toute opération réalisée par l'entreprise se traduit par un flux réel et un flux monétaire. هنايا كيف ما قلنا في ليكزامبل ديالنا، سواء فاش كنديروا ان شاد مارشانديز او بيان فونت او بيان اي حاجه، كنعطيو ولا كناخذوا واحد الفلو ريال اون كونتر بارتي ديال واحد الفلو مونيتير. كنشريو مارشانديز وكنخلصوها، ولا كنبيعوا واحد لا مارشانديز وكنتخلصوا عليها. De même que chaque flux est constaté par un document, facture, chèque bancaire, et c'est un document qui constitue la base de son enregistrement en comptabilité. فاش كان effectuer اي achat ولا اي vente ولا اي opération كيف ما كانت، كيخصنا واحد لا جوستيفيكاسيون. مثلا انا فاش كندير واحد كيخصني مثلا الا جاب الله شي واحد لا مارشانديز، كتخصني لا فاكتور باش انني عاد ديك الساعه نقدر ندوزها في لا كونطابيليتي ديالي. ما نقدرش ندوز شي حاجه كي ني با جوستيفي. دابا من بعد ما شفنا شنو هو لي فلو ولي ديفيرون فلو اللي كاينين اللي هما لي فلو ريال لي فلو فينونسي، دابا غادي نشوفوا لا نوسيون دو كونت. اي واحد كيقدر يكون سمع في الكور ديالو ولا هاد لو مود كونت، سوا ان كونت شيماتيك، سوا كونت اكولون سيباري، سوا كونت اكولون ماريي. هادشي كامل غادي نشوفوه فهاد لا فيديو هادي. L'entreprise E achète le bien X à l'aide des fonds remis au fournisseur. Le bien X est alors un emploi pour l'entreprise E, où le fournisseur cède le bien X pour obtenir les 100 dirhams. Le bien X est alors une ressource pour le fournisseur. بالنسبة للونتربريز، l'entreprise أي حاجة دخلتها كتسمى c'est un emploi، وأي حاجة خرجتها c'est une ressource. On appelle emploi la valeur obtenue par chaque agent en échange de la ressource qu'il a fournie. Ainsi, pour l'entreprise E, l'emploi ou le bien X ou la ressource est la liquidité. Ou pour le fournisseur, l'emploi est la liquidité ou la ressource est le bien X. كيف ما قلنا اللي كتدخل الشركة كتسمى l'emploi واللي كتخرج كتسمى la ressource. هنا غادي نشوفوا le compte. Le compte, on a une entreprise E avec le fournisseur X, le fournisseur F. Le fournisseur F vend un bien, le bien X à l'entreprise, où l'entreprise paye les 100 dirhams.
La comptabilité note les emplois et les ressources dans un tableau appelé le compte WADA, et dans la partie gauche est réservée aux emplois, la partie droite aux ressources. La partie gauche d'un compte est appelée débit. Un compte est débité lorsqu'il enregistre un emploi. Ou la partie droite est appelée crédit. Un compte est crédité lorsqu'il enregistre une ressource. هنا كيف ما قالوا لنا عندنا اي اوبيراسيون دو كونتابيليتي كتونجسترا فواحد لو كونت. هاد لو كونت هذا تيكون مقسم للديبي والكريدي. الديبي اون انجستر دي زومبلوا و بور لو كريدي كان انجستريو فيه لي ريسورس. يعني اي حاجه دخلت لونتربريز كتونجسترا في اللي هي امبلوا كتونجسترا في ديبي، واي حاجه خرجت من لونتربريز كتونجسترا في الكريدي. هنايا غادي نبداو نبريزونطيو لي ديفيرون كونط اللي كاينين. هذا بريزونطاسيون دو كونط ا كولون سيباري. كيف ما كتشوفوا كيكون في واحد النيميرو لانتيتولي دو كونط. باغ اكزومبل الا كنا غادي نديرو ديال لا كاس او بيان د لا بانك او بيان اي اوبيراسيون تنديرو فيها داك الكونط كونسيرني او نيميرو ديالو. ابري كنديرو لو ديبي و لو كريدي. لو ديبي كي كونسيرن لي زومبلوا، كريدي كي كونسيرن لي ريسورس. في الديبي عندنا لا دات ليبيلي اي لو مونطون. Pour le crédit, date, libellé, montant. La date, c'est la date de l'opération. Libellé, soit achat, soit vente, soit versement, soit encaissement, soit n'importe quoi. Quand tu fous avec l'opération, ainsi que le montant. Il est 15, donc l'opération, c'est un emploi pour l'entreprise qui a débit. Donc, quand tu vas aller débit, il est quand l'emploi, il est quand l'opération est une ressource pour l'entreprise qui a le crédit. دابا تندوزو لو كونط الثاني. كاين كونط ا كولون ماريي، حتى هو تتكون فيه لا ميم شوز، لا ميم تقريبا لا ميم فورم، غير هو عندنا دات وليبالي وحده، وعندنا المونطون جامع لنا الديبي والكريدي، وعندنا السولد. هاد السولد سوا كيكون ديبيتور سوا كيكون كريديتور. احنا غادي نشرحو في اللي جاي غادي نشرحو كيفاش ان سولد ديبيتور، كيفاش ان سولد كريديتور، فوقاش كيكون ديبيتور، فوقاش كيكون كريديتور. هذا اللي غادي يكون كلشي سمع عليه. سي البريزون هو اللي بلو كونو، سي لو كونت شيماتيك. لو كونت شيماتيك تيكون سو فورم ديال هاد دو تري هادو اللي هما فيهم ديبي ا غوش والكريدي، وفي الوسط كيكون فيه النيميرو لانتيتولي دو كونت. اون فوا انا كان افيكتوي مثلا واحد لوبيراسيون دو فونت بويسكي هي واحد خرجات غادي تكون عندنا ريسورس بور لونتربريز، دونك غادي نديرها في الكريدي. الا كان مثلا بنك وكنا بعنا شي حاجه، دونك داكشي اللي غيدخل لنا غادي يكون امبلوا بور لونتربريز نديرها في الديبي اكسترا اكسترا. كناخذوا اكزومبل عندنا بالنسبه الا قال لك غادي نديروا ان كونت شيماتيك ديال لو كونت كاس. مثلا عندنا ان بيمون دو فورنيسور ديال 1000. هنايا كنعرفوا ان لونتربريز خرجت من لا كاس ديالها 1000، ستادير اون ريسورس. دونك غادي نديرها في لو كونت شيماتيك في لا بارتي كريدي. كنمشيو لا بارتي كريدي وكنديروا 1000 كيف ما كنشوفوا هنايا. فاش كيكون عندنا انكاسمون، مثلا هنايا عندنا انكاسمون دون كريون سور ان كليون 2500. هنايا لونتربريز انكاسات من عند الكليون ديالها كانت كتسالو 2500 وخلصها، دونك غادي تقيد في الديبي بويسك سي ان امبلوا. دابا غادي ندوزو نشوفو لو سولد. لو سولد اللي شفنا قبيله كنقولوا فوقاش كيكون سولد ديبيتور، فوقاش كيكون سولد كريديتور. هنا نعرفوا شنو هو لو سولد وفوقاش كيكون ديبيتور وفوقاش كيكون كريديتور. Le montant net d'un compte à une date donnée est égal à la différence entre le total de ses débits et le total de ses crédits. قال لك هنا ان ديما لو سولد مثلا تنشدو كاس كان سولد. مثلا كنمشيو لشي كونت، هذا كي كونت مثلا باغ اكزومبل كونت كاس، تنشد انا كونت كاس كنطبق كاع لي زوبيراسيون ديالي، كنلقى خرجت كانوا عندي فيه بزاف، خرجت خلصت وتخلصت ولا عندي بزاف ديال لي زوبيراسيون خصني نحسب لهم لو سولد. تنشد كنحسب داك لو توتال ديال لي ديبي كامل وكنقسم لو توتال دو كريدي كامل، هذا هو لو سولد. وهنايا غادي نعرفوا فوقاش ديبيتور وفوقاش كريديتور. قال لك الا كان لو توتال ديال الديبي كبر من التوتال ديال الكريدي كيتسمى ان سولد ديبيتور. وديما لو سولد ديبيتور فاش كنجيو مع فاش كنساليو كنحسبوا لو سولد ديبيتور تيخصنا نمونسيونيو نكتبوه في داك لو كونت شيماتيك، تنكتبوه في لا بارتي اوبوزي. كنكتبوه مثلا الا كان لو سولد ديبيتور غادي نكتبوه في الكريدي في جهه الكريدي، وإلا كان مثلا الكريدي كبر من توتال الكريدي كبر من الديبي كيتسمى ان سولد كريديتور. وهنا غادي نمشي نكتبو في لابارتي اوبوزي في لابارتي ديال الديبي.
فهمتوا معايا؟ دونك ديما لو سولد فاش كنسالي انا لو سولد اللي كنسد به لو سولد كيتسمى لو سولد دو كلوتور. هاد لو سولد دو كلوتور فاش كنحسبوا الا كان ديبيتور كنكتبوا في بلاصه الكريدي، والا كان كريديتور كنكتبوا في بلاصه الديبي. هنا غادي نشوفوا في لوفيرتور دان كونت. اون فوا كنحل انا ان كونت كيكون عندي واحد لو سولد ديبيتور انوفو اللي هو جديد، هذاك تيتكتب في بلاصتو. كاين الا كان ان سولد ديبيتور تيتكتب في الديبي، والا كان ان سولد كريديتور كيتكتب في الكريدي. هنا غادي نشوفوا واحد ليكزامبل باش تفهموا مزيان. كيف ما كتشوفوا هذا عندنا واحد الكونت ا كولون سيباري، عندنا فيه مثلا في لو كا فاش كيكون عندنا الديبي كبر من الكريدي سيتادير ان سولد ديبيتور. دونك شنو قلنا في لوفيرتور مثلا الا قال لك عندنا في لوفيرتور مثلا واحد 50000 درهم، غادي نشد انا داك 50000 درهم فين غنديرها؟ الا كان ديبيتور قلنا كنكتبو في بلاصتو في السولد ديبيتور. تمشي تندير انايا في الديبي زعما كنديروه في الديبي، كنمشي انايا لبلاصه الديبي كنكتب سولد ديبيتور ا لوفيرتور دو كونط وكندير لو مونطون ديالو مثلا 50000. ومن بعد ملي ساليت كاع لي زوبيراسيون ديالي وحسبت لو سولد لقيت عندي ان سولد ديبيتور في لا كلوتور. فاش ساليت هذاك الساعه كنمشي نكتبو في لا بارتي اوبوزي، كنمشي للكريدي وكنكتب سولد ديبيتور على كلوتور دو كونت طاق وكنكتب لو مونطون مثلا كوم باغ اكزومبل 50000. هنايا العكس فاش كيكون عندنا ان سولد كريديتور كيف ما كتشوفوا كنمشيو لوفيرتور كنكتبوا في بلاصتو في الكريدي بالمونطون ديالو، وكنمشيو للديبي كنكتبوا عاوتاني في الكلوتور تنكتبوا في لابارتي اوبوزي اللي هي الديبي. دابا غادي نشوفوا لو فونكسيونمون دان كونت، كيفاش ان كونت بو فونكسيوني. غناخذوا مثلا عندنا واحد ليكزامبل فيه واحد الكاتر اوبيراسيون، غادي نشوفوا كيفاش كيتقاد هادشي. مثلا عندنا le 20 octobre retrait de la banque pour alimenter la caisse 50000. Le 22 octobre achat d'un matériel au comptant par chèque 25000. Le 25 octobre vente de marchandises contre espèces 7500. Le 30 octobre versement en banque 20000. غادي نبداو بالبروميير اوبيراسيون. غادي نشطو هنايا غادي نديرو اكزومبل ديال نبريزونطيو واحد لو كونط كاس. شنو كيوقع لنا في هذا لو كونط كاس هدايا؟ غادي نديرو تمشيو الاولى لو 20 اكتوبر. لو 20 اكتوبر غندير روتري دو لا بانك بور اليمونتي لا كاس، سيتادير دخلت لي الفلوس لا كاس. دونك اون فوا دخلت راه سي ان امبلوا، دونك اوتوماتيكمون غادي دار في الديبي. تنجي انايا للديبي ديالي ها هو كيف ما كتشوفوا هذا واحد الكونط ا كولون سيباري، ها لا دات ليبيلي والمونطون. تنمشي انايا لا بارتي ديبي تنكتب فيها لو 20 10 ليبيلي عندي روتري و 50000. هذه هي اللي دخلت لنا لاكاس، دونك كتبناها في الديبي. غنمشيو لا دوزيام اوبيراسيون. لا دوزيام اوبيراسيون لو 22 اكتوبر achat d'un matériel au comptant par chèque 25000. هنايا تنلقاو ان شرينا واحد لو ماتيريال ب 25000 خلصناه، دونك سيتادير الفلوس خرجت لنا من سميتو من لاكاس ديالنا. دونك اوتوماتيكمون غادي دار في الكريدي، اوتوماتيكمون غادي دار في الكريدي. دونك غادي نمشي انايا غادي ندير واحد لاشا في الكريدي وغادي ندير 25000. في لو 25 اكتوبر فونت دو مارشانديز كونتر اسبيس 7500. دونك هنايا فونت دو مارشانديز سيتادير لا كاس دخلت لها 7500، كايني غادي نمشيو للديبي غادي نديرو الفونت ديالنا بلا دات ديالها ونديرو 7500. ولا ديرنيير اوبيراسيون فيرسمون اون بانك 20000. دونك هنايا خرجنا واحد الفلوس من لاكاس وحطيناها في لا بانك. دونك ريسورس بور هنايا عندنا، دونك غادي نديرو في الكريدي 30 10 وعندنا الفيرسمون وعندنا 20000. فاش كنحسب انايا كنلقى التوتال ديال الديبي باش نحسب لو سولد، تنشد التوتال ديال الديبي كنلقى عندي 50000 بلس 7500 اللي هي 57500، وتمشي للتوتال دي كريدي كنلقى عندي 25000 وال 20000 اللي هي 45000. فاش غنشد التوتال ديبي موان توتال كريدي غتجيني واحد لو سولد اللي هو ديبيتور، حيت عندي الديبي كبر من الكريدي، ان سولد اللي هو ديبيتور دو 12500. اون فوا ديبيتور دونك في لا كلوتور غادي نحطو في لا بارتي كريدي. هنايا عندنا لو جو دي كونت principe de la partie double. Toute opération nécessite pour son enregistrement l'utilisation de moins de comptes. Lorsqu'il s'agit d'une ressource, le compte intéressé est crédité du même montant par le débit d'un ou plusieurs comptes. Lorsqu'il s'agit d'un emploi, le compte intéressé est débité du même montant par le crédit d'un ou plusieurs comptes. هنايا شنو بغا يفسر لنا؟ هنايا كنقدروا نقولوا مثلا
انني فاش كان افكتوي شي اوبيراسيون، مثلا شريت مثلا داك مثلا انا الى شريت راه سميتو دخلت عندي لونتربريز، دونك سي ان امبلوا ليا. داك الساعه نقدر نكون خلصت بديجي انا نقول لك مثلا او موان غادي نكون خلصت باغ شيك. مثلا شريت انا واحد لاشا د المارشانديز ب 100,000 درهم، خلصتها باغ شيك. هنايا كنشوفوا عندنا او موان دو كونت، غادي يكون عندنا لو كونت ديال لاشا و لو كونت ديال لا بنك اللي هو خلصت بالشيك. مثلا سيبوزون اني شريت ب 100,000 وخلصت 50,000 بالشيك و 50,000 اكريدي. هنايا عاوتاني اوتوماتيكمون غادي يكون عندي ثلاثه ديال لي كونت، غادي يكون عندي لو كونت ديال لاشا ب 100,000 وغادي يكون عندي لو كونت ديال البنك ب 50,000 وغادي يكون عندي لو كونت فورنيسور حيت شريت اكريدي ب 50,000. ها حنايا ولاو عندنا 3 ديال لي كونت. هنايا هنا فين كنستنتجوا هاد قال لك toute opération nécessite pour son enregistrement l'utilisation de moins de comptes. ما يمكنش انا مثلا غادي يكون عندي اشا د مارشانديز وغادي ندير انايا غير الكونت ديال لاشا د مارشانديز، ما يمكنش. وباش خلصت انا هاد لا مارشانديز خصني حتى داك لو موين باش خلصت هو كندير له لو كونت ديالو. وكنشوف مثلا تنديرو حنايا فونت دو مارشانديز، فونت دو مارشانديز اون اسبيس 50,000. تنشد انا داك الفونت كان هي فاش غادي ندير انايا لو كونت فونت نورمالمون راه سي اون ريسورس حيت خرجات، دونك غادي نديرها في الكريدي. ولكن قلنا اون اسبيس عاوتاني فاش غنمشي ندير الكونت كاس انا بوغ موا سي ان امبلوا حيت دخلتني الفلوس. داك 50,000 غادي نديرها في الديبي. هنايا باش كيجيونا باش كيجينا داكشي هو هذاك. داكشي اش قلت لكم هنا كيقول لك دون موان دو كونت. مثلا عاوتاني قلنا فاش كتكون عندك شي فونت دو مارشانديز بعت مثلا ب 100,000 درهم، 50,000 درهم تخلصت فيها باغ شيك و 50,000 درهم تخلصت فيها مثلا اكريدي، غادي يكون عندي الكونت انا الاول ديال الفونت غادي تكون عندي في الكريدي فونت فيها 100,000 وغنمشي داك الساعات الموين دو بايمون غنمشي باغ شيك قلنا 50,000 تمشي عندي الفونت ونديرها في الديبي 50,000 وغادي نمشي للبارتي على الكونت الثالث اللي هو كليون 50,000. هنايا انتما كتشوفوا دونك نديرو قال لك lorsqu'il s'agit d'une ressource le compte intéressé est crédité du même montant par le débit d'un ou plusieurs comptes. Lorsqu'il s'agit d'une ressource ناخذ مثلا une ressource مثلا فونت، قال لك اسيدي انا بعت واحد لا مارشانديز ب 10,000 درهم. داك 10,000 درهم قال لك مثلا انها تقدر تكون التوتال ديال ان او بليزيور كونت. مثلا الا قلت لك انايا بعت واحد لا مارشانديز ب 10,000 درهم باغ شيك. ها انا دابا عندي لو كونت ديال الفونت دو مارشانديز ب 10,000 درهم وعندي الكونت ديال البنك ب 10,000 درهم، ها هما كيتساواو او ميم مونطون. وقال لك يقدر يكون بالتوتال. كيفاش بالتوتال زعما بليزيور كونت؟ كيفاش زعما بليزيور كونت؟ مثلا انا شديت واحد الفونت دو مارشانديز 10,000 درهم، خلصت فيها ب 5,000 درهم شيك و 5,000 درهم اكريدي. دونك هنايا عندي 10,000 درهم وفاش غنمشي لو كونت اللي هو ديال لا بنك غنلقى 5,000 درهم وغنمشي للكونت ديال اكريدي اللي هو لو كونت كليون غنلقى 5,000 درهم. فاش غنشد انا داك 10,000 درهم هي لو توتال ديال دوك لو بليزيور كونت ديال البايمون اللي هو 5,000 درهم ديال البنك و 5,000 درهم ديال الكريدي ديال الكليون. ها حنايا ولينا بانها لو ميم مونطون ديال ان او بليزيور كونت. قال لك دابا هنايا قال لك بحال قلتي والعكس صحيح. فاش كتكون ان امبلوا مثلا شريت انايا واحد لا مارشانديز الا خلصت انا عاوتاني نصها او كونطون مثلا اون اسبيس والنص الاخر اكريدي، غادي يكون عندي لو مونطون ديال لاشا د مارشانديز كيساوي المونطون ديال الكاس بلس لو مونطون ديال الفورنيسور اكريدي. كنتمنى تكون فهمتوني. وهنا دابا غادي ندوزو البيلون باش ما نطولوش في لا فيديو ديالنا. غادي ندير واحد الفيديو واحد اخر يكون فيها البيلون، شنو هو لو بيلون ولا لي كونط ديال البيلون ولا اوغمونطاسيون ولا ديمينيسيون ديال لي كونط ديال البيلون. كنتمنى تكون فهمتوني وكنتمنى تكون الفكره وصلات وكنتمنى لكم حظ موفق. واللي عنده دي كيسيون يخليهم لي في الكومونتير، واللي كتبع معنا الفيديو عجبو الطريقه ديال الشرح ديالي كنتمنى يدير ابوني ويبرك على الجرس باش
درسنا الجديد. وراه كنوعدكم غادي يكونوا فيديوهات بزاف في بزاف ديال المواضيع، منهم الكونتابيليتي جينيرال، كونتابيليتي اناليتيك، كونتابيليتي دو سوسيتي، لا فيسكاليتي، لو كونترول جيستيون، اي حاجه اللي كتلقاو فيها مشكل غادي نقدم لكم يد المساعده وغادي نشرح لكم. والله ولي التوفيق. كنشكركم.